رسالة إلى أخوانجية اليمن أو ما يسمى بحزب الإصلاح ومرتزقة الجزيرة. يا أخي استحوا على وجوهكم، يا أخي ما فيكم دم، ما فيكم رجولة، ما فيكم كرامة. قوات الإمارات تقاتل مع الأشقاء في السعودية والتحالف في اليمن لإيقاف المد الإيراني، وانتم شغالين كذب وشغالين تدليس وتشويه وطعن في جهودهم. سنين وانتم تروجون ايران وصلت، ايران ستأخذ الخليج، ايران على الابواب، وتهولون وهي مجرد فقاعة. ولما وقفوا رجال الامارات والسعودية والتحالف امامهم في اليمن، صرتوا انتم يا الاخوانجية اول من طعنا في الظهر. وهذا الشيء مو بغريب عليكم، الخيانة في دمكم وهذا ديدنكم من سنين، ولا عمركم وقفتوا مع الخليج ولا الدول العربية ضد الاعداء. وهذا الجندي الاماراتي اللي تحرض عليه وتتآمر عليه واللي قناة الجزيرة شغالة ليل نهار تروج اكاذيب عليه، هذا يحمي عرضك ومالك وشرفك، هذا اذا كان فيك شرف. وبعدين اذا كنتوا تفكرون تفرقون بين الامارات والسعودية فهذا حلم ابليس بالجنة. لا ابشركم ان معنويات جنودنا عالية والانتصارات زادت الحمد لله بعد ما طردوا جنود المعزب مالكم. واتمنى تتعلمون الرجولة من جنودنا البواسل، ولكم بعض المقاطع تعلمكم الرجولة كيف. وهذا أحد جنودنا البواسل اللي انقطعت إيده بالكامل في المعركة، واسمع الحوار بينه وبين أبو خالد. الله يطول عمرك. الدار بخير يوم فيها من أمثالكم. نعم. شجعان يضحون بالغالي والرخيص. أعزك الله. إني أفكر إني أوصل عند ربعي الحين. الله يحفظك ويسلمك. أنا هني ملان. الله يحفظك. ملان ابى الشغل. الله يحفظك. الله ابى اوصل هناك عند ربعي. ان شاء الله انك بتوصل. نعم. ان شاء الله انك والشاهد الله والله. الله يحفظك يا ولد. نعم. الله يحفظك. الله ولا شيء ثاني ما عندي والله يطول العمر. الله يطول العمر. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. وهذا بطل ثاني من جنودنا البواسل اصيب في اليمن، واسمع شو يتمنى يا مرجف. اتمنى اشوفك بس. الله يحفظك. ويوم شفتك خلاص. الله يحفظك. الله يحفظك. ما عندي غير طلب واحد. الله يحفظك. طلب واحد بس الله يخليك، بطل الجبس وبرجع عند ربعي، ما بيت شيء. والمقطع الجاي للشهيد باذن الله العقيد بن هويدن اللي ما تجرأ غدركم انتم يا خونه. كل واحد منهم يجي يقول كنا نقاتل معاكم انتم في الجبهة الفلانية، كل واحد يجي منهم يقول انا كنت اقاتل في الجبهة الفلانية، فهذا اخواني انا كعسكري اقول يعني لو انا هناك وفوق اني انا كمسؤول عن المطار بقاتل وياه ما يقدر. يقول بن هويدن لو كنت أنا هناك مع الجريح كنت بقاتل معاه لحد ما أركب الطيارة. تعلموا الوفا والرجولة يا عديمين الرجولة. واسمع شو قال أشراف اليمن من شهود العيان عن جنودنا البواسل. واحنا نشهد والله الذي رأيناه من أخلاق الإماراتيين، هؤلاء الذي خرجوا من زهرة الدنيا ومن يعني بلاد فتح الله عليها وأنعم وسأل الله أن يديمه ويجعلها دوم، فخرجوا إلى ميادين القتال فكانوا الأسود. وبالوقت اللي كانوا قيادات حزب الإصلاح منبطحين في فنادق الدوحة واسطنبول، الشيخ محمد بن زايد طرش ولده يقاتل في اليمن. ولما قال أحد الجنود لسيدي محمد بن زايد الحمد لله على سلامة ذياب يا طويل العمر، رد عليه الشيخ محمد ذياب مو بأحسن عنكم. وهذا الفرق بين أهل الخنادق وأهل الفنادق. وبالنهاية أهديكم هالبيتين للشاعر المبدع حامد الزيد، يمكن تستحون شوية خوانه. الوطن يستاهل اللي يحرسون ترابه، ما يبيعونه ولحم كتافهم من خيره، للعن الله ابو منتم يا الكلاب كلابه، رزقكم من هالبلد وقلوبكم مع غيره.